الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد. نتحدث اليوم عن عبادة عظيمة جدا، وهي ذكر الله سبحانه وتعالى. يقول الله جل وعلا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إذن يا من تبحث عن الاطمئنان والسعادة وراحة البال، اذكر ربك كثيرا. وأثنى الله سبحانه وتعالى على الذاكرين الرجال من المسلمين وعلى الذاكرات النساء من المسلمات بقوله سبحانه وتعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ولمن أراد الفلاح في الدنيا والآخرة يقول الله: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إذن فذكر الله مرضاة للرحمن وطارد للشيطان، ويزيل الهم والغم ويشرح الصدر. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. إذن فذكر الله حياة للقلب وغذاء للروح. ويقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. إذا ما دمت بصحبة الأهل والأصدقاء في أي مكان، فاذكر ربك وذكر من حولك لعلهم يذكرون الله سبحانه وتعالى، فسيذكرك الله عند من؟ عند الملائكة الكرام عليهم السلام. وتمر بنا أوقات كثيرة جدا، إما في العمل أو المنزل أو في أي مكان عند قيادة السيارة، أوقات فراغ كثيرة جدا، يجب علينا استغلال هذه الأوقات بكثرة الذكر. ويقول الله سبحانه وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. إذن الملائكة حولنا تسجل أقوالنا، فلنجعل أكثر الأقوال ذكر لله سبحانه وتعالى. وذكر الله من أعظم العبادات عند الله سبحانه وتعالى، لقول الله سبحانه وتعالى: ولذكر الله أكبر. وهو لا يحتاج إلى مزيد جهد، إنما عود لسانك بكثرة الذكر واستشعره بقلبك. وختاما نورد بعض الأذكار وفضل هذه الأذكار. قولك لا حول ولا قوة إلا بالله هي كنز من كنوز الجنة. وقولك سبحان الله وبحمده هي من أحب الكلام إلى الله سبحانه وتعالى. وإذا قلتها مرة واحدة تغرس لك بها نخلة في الجنة، وإن قلتها 100 مرة حطت عنك خطاياك وإن كانت مثل زبد البحر، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. وقولك حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات يزيل الله بها همك وغمك. ومن قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه فغفر الله له ذنبه. ومن قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر فهي خير مما طلعت عليه الشمس، وأيضا تغرس لك بكل كلمة شجرة في الجنة. ومن قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رسولا إلا يرضيه الله سبحانه وتعالى. وأيضا من قال بعد الأكل: الحمد لله الذي أطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفرت له ذنوبه. والذكر كثير، وإلا هذه أمثلة فقط. اللهم اجعلني وإياكم من الذين يذكرون الله دائما لا يفترون ولا يملون من الذكر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وإلى لقاء قريب بإذن الله سبحانه وتعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.